إن قتلوني فقتلي شهادة، وإن سجنوني فسجني خلوة. القلوب ثلاثة لا رابع لها. القلوب ثلاثة لا رابع لها. القلب الأول هو القلب النقي التقي الذي لا غل به ولا حسد ولا رياء، أحسن ما بينه وبين ربه وأحسن ما بينه وبين الناس، يعبد الله كأنه يراه ويتعامل مع الآخرين كأن الله مطلع عليه وراء لأعماله. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وهذا القلب أقرب القلوب إلى الله وأنفعها للناس. القلب الثاني القلب الأغلب الذي لا خير فيه البتة، فهو معرض عن آيات الله وبيناته، مقبل على مزامير الشيطان ووساوسه. قد قال الله جل وعلا عن هذا الضرب: وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم. قلوبنا غلف أي لا تعي الحق ولا تقبله. أخبر قال بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. القلب الثالث القلب الذي فيه خير وفي صلاح في تقى ولكن في شر، فهو إلى ما غلت إليه. في خير وفي صلاح وفي شر كثير، فهو إلى ما غلت إليه من هذا أو ذاك. إن رجت حسناته على سيئاته فهو من الناجين، وإن رجحت سيئاته على حسناته فهو من الهالكين.